الله يحفظك، صح بدنك، الله والديك. ربعك من تكض مكفاك ما تحتاج عوجيك، بس كون بشرط صافين ما مختلف بالنية. ربعك من تكض مكفاك ما تحتاج عوجيك، بس كون بشرط صافين ما مختلف بالنية. إذا حيهم صحت بالضيج يفزعوا لك زلم والزلم حربية، ينشفون الدمع لو سال لو يشبه النهر النيل جارية. وإذا عن المحنة ربع كلها حنان، حتى الناقة منهم خذت حنية. وإذا عن المحنة ربع كلها حنان، حتى الشيخ بزلمة يطق ويزامر، وانا بربع اصعد على الغيم. شيخ بزلمة يطق ويزامر. صح بدنك بعد عمري، الله يحفظكم، صح بدنكم يا بعد عمري.